السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتمنىكم تكونوا بخير ان شاء الله وعلى خير. اليوم ان شاء الله ما كايناش الكوزينه، ولكن كاينه جوله رائعه جدا. البوردير لورون غنديوكم تشوفوا معنا واحد المنظر رائع جدا جدا، واحد الجبال، واحد الطبيعه اللي هي جد رائعه جدا. كنتمنىكم انكم يعجبكم هذا المنظر هذا وهذه الطبيعه. خليوكم ان شاء الله مع المناظر، وكنقول لكم مع السلامه، وكنشكركم بزاف بزاف.